كنت جالس مع امي، مخدمه التلفازه، واحد القناه، واحد البرنامج، واحد السيدة معروضة واحد البرنامج. واحد الوقيته كتلقى راسك كتبقى كتفرج واخا داكشي catastrophe. شو كتفرج، كتقول واحد الوقيته كتقول علاش كتفرج، علاش كتفرج؟ ومن قوة ما، حيت كيقول لك البرامج خصو نفهموا واحد القضيه، البرامج يا اما من قوة ما كيكون زوين كتبقى تتفرج فيه، ولا من قوة ما كيكون ridiculous. شوف كتقول غادي تشوف لاي درجه ديال ال ridicule، فهمتي؟ عمري ما قلت هاد الكلمة هادي في ستوريات، ولكن دابا ما يمكنش نقولهاش. رشيد العلالي والله ما هضر عليك كاع في story البارح، ما هضرش عليك انت لانه ما كنتفرجش فيك، ولكن حيت انت اعتبرتي انه بحال نويتي لانه كيهضر عليك انت واللي كتنور كيعرف اش كيوقع ليه وملفز كيقفز، معناتها انه انت كتعتبر راسك من البرامج اللي هضرتهم البارح، وهذا المشكل ديالك انت. حطيتي فيديو ديال l'interview ديالي معاك في 2014 لانه الحلم ديالي كان هو التلفازه، لا راه جيت تشوف مزيان ماشي الحلم ديالي، انت سولتي قلت oui علاش لا، OK علاش لا، وقلت لك حلمت ببرامج بحالك انت اللي كنت كتفرح لك انت، لانه انا اللي كدرت معاك ال pilote باش قدمتيه لدوزيام باش l'émission دازت، و l'extrait حطيتي خصك تعاود تحطو عاوتاني وتكتب الحمد لله والشكر لله، لانه علاش؟ لانه كون انا نتحط معاك في التلفازه غنطحنك طحنا من جميع النواحي، في المحتوى، في ال contenu، في ال style، في كل شيء حبيبي. OK donc غنعطيك واحد الجولة.